بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما يا أيها الإنسان ما شاء الله استعليك يا شيخ يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما ما شاء الله لست عليك بصوت عالي يا شيخ بارك الله يا ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون صدق الله